Normalement رانا في 2020، قلب العاصمة في البيار، تمثل الجزائر البيار، ما كاش اللي ما يعرفش البيار. 2020 مازلنا ساكنين في هاد ال cas هذا، c'est grave. Ni ما ما عندنا ما ما عندنا électricité، ما عندنا غاز، résidence ما عندناش، باش تدخل وليدك يقرا تعاني، ولادنا ما يكبروا رايس. انا بنتي طلعت تقرا la fac، تحشم تقبلها بحث وليد البيار. وليد البيار يجوا براوية يدو حدا ولاد البيار، ما ندوش علاه، وراو الحق، هذا حق ماشي حق. نحشم ولاد فاميليا، تشوف الناس اللي يدو incroyable، ما يتصورهاش العقل. حنا ولادنا ما يكبروا ما مشي يصغروا. انا بنتي خلاص ولات ما راح نزوجها، مازالني انا ترقد معايا في بيت كوزينه. وين انا نطلب من الرئيس تبون يشوف فينا شوية، يجي هو يشوف ولا يبعث الناس اللي معنية يشوفوا. هادو شنو نقدر نقول لك. الرئيس تبون نطلب منه يجي يشوف وين رانا ساكنين، ولا يبعث الناس مختصين يشوفوا حالتنا كش راهي. هذا واش نقدر نقولوا.